السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. المتتبعين ديالي العزاز كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن حال يا رب العالمين. كي درتوا مع هذا البرد اليوم ان شاء الله غادي نخرجوا من الطياب والكوزينه، ولكن حنا في الكوزينه ما غاديش نخرجوا من الكوزينه بطبيعه الحال، غنحيدوا ما غاديش نديروا شي حاجه ديال الطياب، ولكن غادي اليوم انا جيتكم بواحد الوصفه اللي صحيه وزوينه وعن تجربه، لان انا جربتها ونفعتني بزاف. غادي نحكي لكم القصه من بعد كيفاش. هادو خوتي الموالين البرد اللي عندهم ضيق في التنفس اولا حساسيه اولا لازم الضيقه، هذا الدواء اش غادي نقول لكم فعال بالمعقول. انا جربته وكنتمنى حتى نتوما تجربوه، اللي عنده شي وليد اولا بنيه او شي حد في عائلته مريض كبير ولا صغير يقدر يجربه، صحي ما فيش شي حاجه اللي غادي تضرنا. وتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله باش تشوفوا كيفاش غنحضر هاد الوصفه او هاد الدواء ديال هاد البرد. عندي هنا 1 كيلو ديال الكرموس اولا هاد التين الشريحه، حنا تنقولوا الشريحه اولا الكرموس اليابس كيكون مجفف على هاد الشكل. الدول العربيه يمكن التين تيقولوا له التين. كناخذوا كيلو ديال الكرموس اولا الشريحه على هذا الشكل، كيلو نصف ديالو ثومه. الا خدينا كيلو ديال الشريحه تناخذوا نص كيلو ديال الثومه. الا خدينا نص كيلو ديال هذا الكرموس اولا هذا التين تناخذ نص كيلو، كناخذوا 4 ديال الثومه. نصف الكميه ديال هذا التين المجفف هو الثوم، كنديروا كيلو بنص كيلو اولا نص كيلو، وهنا كنديروا ربع كيلو. تناخذ واحد الكميه ديال الزعتر اولا السحتر البلدي اللي تيكون على هذا الشكل، كنشريوه برا بطاوله، كنجيبوه حتى هو تنقيه وكنحيدو هكا من العويدات ديالو. من الافضل تاخذوه هكا في الربطه ديالو، نتوما كتحتوه تنقيوه من دوك العواد، لان الا خديتوه من عند العشاب اولا من عند العطار مدقوق زعما محيدو كيكون فيه التراب ولا هذا، ولكن رغم ذلك غادي تشوفوا كيفاش غادي نوجدوهم ان شاء الله مع بعض. ندوزو هادو لهاد الجهه، تناخذوا هاد الكرموس اولا هاد التين، وكنجيو هنا كنحيدوا له العويد ديالو اللي تيكون على هاد الشكل، نحيدوا له كله، تنحيدوا له العويد ديالو هكا. كنجيبوا العود، هاد العود ديال الكرموس كنحيدوه باش منين كنطيبوه ما تيبقاش قاصح في الطياب، لانه واخا غادي يطيب لنا هو ولكن داك العويد تيبقى. كنحيدو كلشي بحال هكا، نحيدو دوك العويدات كاملين ديال الكرموسه كله تنحيدوهم على هذا الشكل، وغادي نغسلوه ونخليوه يتقطر. كناخذوا الثومه بالقشور ديالها، من الافضل تكون ثومه حمراء. بالنسبه لهذا التين اولا هذا الكرموس، من الافضل تاخذوا الا لقيتوا هذيك اللي تيقول لها كتكون كبيره ومغبر عليها بحال الدقيق. انا ما لقيتهاش ولكن موقفه عليها، خصني نخدم ندير هذا الدواء. انا خديت اللي لقيت زعما باش نقضيو صافي. اما من الافضل كتاخذوا اللي كتكون مقرصه وكتكون معسله وكيديروا لها بحال الدقيق من الفوق. كاين اللي كيقول لها الشريحه الفاسيه، هي يمكن ديال تاونات الله اعلم. انا واحد السيده كانت قالتها لي، كان عندي ولدي مريض بلازم وكان باقي صغير، عنده ديك الساعه شي تقريبا 2.5 عام 3 سنين. كنت الناس كيعيدوا في ديورهم، انا كنعيد في الكلينيك اولا في الطبيب، والناس كيصوموا في رمضان، انا ديما هزه ولدي وكنجري به. تلقيت واحد السيده الله يذكرها بالخير اولا الله يرحمها الله اعلم، انا مده ما شفتهاش. غادي نقول لكم دابا راه تكون شي 20 عام ولا فايته منين قالت لي هاد الوصفه، وبقيت نتبعها لدرجه ما كناخذش السيرو ديال الفارماسيان في وقت البرد. كندير هاد السيرو هذا بحال شكل الكونفيتور هو اللي كينفعني. تناخذ هنا الثومه الحمراء اللي ضروري كتكون الثومه حمراء هكا بالقشور ديالها، كنحيد لها هكا على هاد الشكل، كل فصيص بوحدو كلها على هذا الشكل. وكنتمنى اللي عنده شي، حتى لا ما عندكمش شي حد مريض في العائله وسمعتوا شي حد، نتمنىكم تقولوها ليه باش اولا تبارطاجيو مع هاد لا فيديو باش ان شاء الله
زعما الناس يتشافوا بها، لان انا قسما بالله ولدي برا بها لدرجه ملي رجعته للطبيب قال لي ولدك ما فيهش لازم. نقول قلت ليه انت اللي قلتي لي ولدك فيه لازم بحال هكا، لان الطبيب قال لي ولدك فيه الضيقه ومده وانا تنعالج فيه. خليت داك الكينات، ما خليت الفونتولين، ما خليت ما درت له. ولكن من بعد منين درت له هاد الوصفه الحمد لله اليومين هذا دابا تبارك الله عليه ما شاء الله راه كبير وما عمر قاصتو شي حاجه. من بعد ما بقاش كيتخنق ليا، ما بقيتش داكشي الفونتولين حيدناه. وهذا حقا كان هو ذاك الوقت كان صغير وما كيبغيش ياكلوا ليا، كنلقاه كيلوحوا من مور البيبان وانا كنجري موراه وتنكلوا له بالسيف، حتى الحمد لله دار لي نتيجه وبرا ليا ولدي. ونتمنى كاع اللي عندها شي وليد ولا شي بنيه الله يشافي الجميع يا ربي، الله يشافي الجميع، لان هذه الحساسيه كثرات وهاد الامراض وسيرتو في هاد الوقت ديال هاد البرد. واخا ماشي حساسيه ولكن هاد البرد الا شد في شي واحد كيبقى شاد فيه. اللهم حاولوا حتى هاد الدواء غير هو بنادم يدير بالقياس كما قلنا. هانتوما على هاد الشكل. دابا غادي نغسل هاد الشيء ونخليه يتسقطر. هاد الزعتر غادي نغربلو مزيان ونديرو في الصفايه، نشلو بشويه ديال الماء ونرجع لكم باش نكملوا الوصفه ديالنا. صافي دابا من بعد ما غسلت هاد الثومه والزعتر وهاد الكرموس اولا التين كنجيبو كنستفو على هاد الشكل بواحد الكسكاس اللي غادي نبخروه بحال هكا. كنديروا الماء في البرمه تيغلي وكنديرو حيده حدا وحيده، غير هو تيبغي الخاطر. ولكن اللهم كتكون فيه شويه ديال التماره باش كتكونوا تحيدوا الثومه من القشور ديالها وكتنقيوه من الزعتر وداكشي. ولكن راه شنو نقول لكم، واحد الوصفه اللي انا صراحه انا اللي جربتها، تنقول لكم انا جربتها ماشي شي حد اللي قال لي راها مفيده. انا حقا السيده قالت لي جربيها لولدك راه هي مزيانه، وجربتها وكانت نتيجه الحمد لله. وبارطاجيو لنا هذا الفيديو الله يجازيكم بخير. حنا بغينا رحمه الوالدين وبغينا الناس اللي مرض وكاين اللي ما عارفينش كيفاش هاد الوصفه. كنديروا الطبقه الاولى على هذا الشكل بحال هكا. هانتوما تبعوا معايا الفيديو مزيان. كنستفوا كاع البلايصات اللي كيكونوا هكا باينين، تنديروا هكا الطبقه الاولى. وكنجيبوا هاد الثوم اللي حنا غسلناها ولكن بالقشور ديالها، كنحيدوا لها غير داك العويدات وتنغسلوها مزيان. كلشي خصو يتغسل من الغبره ضروري، خصنا نغسلوا هاد الشيء. ديروا لنا اللايكات الله يجازيكم بخير باش هاد الفيديو ان شاء الله يشوفوه العديد من الناس اللي تيكونوا مساكن مرض. نتوما ما خسرتوا والو الا درتوا ديك اللايك وهذا الفيديو بان للناس اللي مرض. كاين اللي ما نفعش فيهم الدواء ولكن هذه الوصفه راها نفعات بزاف ديال الناس. انا اليوم درتها شحال من مره تنقول غادي نصورها مع الاخوان وما كتبش، ولكن دابا قلت غادي نصورها معكم. مازال الفيديو مازال مكون اخر اللي غادي نزيدوه، ولكن كنتمنى تتبعوا معايا هذا الفيديو للاخر ما تملوش. وكنتمنى ما نكونش ثقيله على قلوبكم المتتبعين ديالي. شكرا لكم بزاف على الكومونتيرات الزوينه اللي كتكتبوا ليا، كنشكركم بزاف من هذا المنبر. جزاكم الله خير. وما تنساوليش غير اللايكات، لان كاين شي اخوان واخوات كيدخلوا تندخل كنشوف شحال كانوا في اللايك كنلقى العدد هو ولكن لي كومونتير مكتوبين وكيكونوا باينين شكون اللي ما دارش اللايك ديالو اولا البصمه ديالو. نتمنى وما تنساوهمش. الله يجازيكم بخير. هانتوما شوفوا الطريقه كيفاش كنحضروا هاد الدواء. هذا الزعتر او السحتر اللي انا هنا راه واخده شي 2 ديال الربطات تقريبا. وكنجي هانتوما نغبرو هكا كله من الفوق من بعد ما غربلته وغسلته. هنا فيه الماء باقي كاين ماشي مشكل.
على هذا الشكل بهذه الطريقه. ودابا انا دايره البريمه ديالي فيها الماء كيغلي، وغادي نردها وغادي نغطيها ونخليها حتى تبخر مزيان. وهاد الكرموس اولا هاد التين يولي منين كنقيسو باليد ديالي يولي بحال شكل الزبده طايب بالمعقول. يلا وها نتوما معايا اخواني واخواتي الاعزاء، نكملوا هاد لا فيديو مع بعض باش الجميع يستافد. ودابا خوتي ها نتوما بعد ما تبخر انا درت له هاد الغطاء، درت ليه واحد بلاستيكه هكا اللي كتكون شويه نقيه باش يطيب بواحد السرعه. هانتوما مازال البخار فيه. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نحيد هادشي مازال سخون، نحاول نحيد هاد الزعتر اللي كيكون صافي. دابا هذا المفعول ديالو صافي سالا، غادي نلوحوه نحيدوه على هذا الشكل. شوفوا كينشف سبحان الله العظيم. غادي نحيد بعد هذا الفوقاني اللي كثير، حيت من بعد خصني نحيدو كامل. داكشي باش قلت لكم فيها شويه ديال التعب، ولكن ماشي مشكل. وكناخذ هكا وحيده بوحيده، كنبدا نحطها في واحد الاناء. هذا مازال سخون هذا الشيء. غنحيد كلشي هاد الزعتر هكا. هانتوما كنحيد له داك الزعتر على هذا الشكل كله. ومازال الثومه حتى هي. دابا اش غادي ندير؟ غنبقى ناخذ رويس برويس بحال هكا ديال الثومه، ونبدا نعصر داك اللب ديال الثوم. كيولي هانتوما شفتوا بلاتي تيولي كما قلت لكم بحال شكل الزبده تيطيب. وكنحيد لان هذيك القشره حتى هي كيكون فيها الدواء كيستافد منها الانسان. ومن بعد ملي كتطلق هذيك الشريحه وديك الثومه كيشربوا ديك الجهد ديال الزعتر وهاد القشره ديال الثوم صافي كنحيدوهم. راه مازال سخونه. كنحيد ديك القشور ديال الزعتر واخا بقاو شي شويه راه ما عندهم ما يديروا، غير باش ما يكونوش حورش. كاين اللي ما غاديش يبغي ياكلهم ولا هذا، اما كنحيدوهم هكا. دازت شويه داز ماشي مشكل صافي. وكنبدا نعصر هاد الثوم على هاد الشكل حتى كنكمل هاد الكميه كامله اللي عندي. بغيتو تخليوها حتى تبرد، خليوها حتى تبرد. انا كنوريها لكم وهي سخونه، ولكن نتوما الافضل باش ما تحرقوش يديكم خليوها حتى تبرد وصوبوها، لان راه زوينه بزاف كما قلت لكم. نتمنىكم باش تجربوها. حتى الا كان غير يضربكم غير البرد هكا عادي، ماشي الربو اولا الضيقه زعما ولا شي مرض، راه حتى هي زوينه. ديما ما تخطاكمش لوليداتكم، وحاولوا معهم باش ياكلوها. واخا ما يبغيوش حاولوا معهم، ديروا معهم الخاطر باش ياكلوها. انا مازال ما كملتش الوصفه، مازال غادي نزيد لها الزيت ديال الزيتون او زيت العود. الزيت خصكم تاكدوا منها باش تكون الزيت زوينه، زيت زعما 100%. شريوها اولا اللي كيصايبها على يدو تكون ما مخلطه ما حتى شي حاجه، لانها غادي ناكلوها هكاك ما غاديش تكون طايبه. غنزيدوها على هاد الخليط. نتوما معايا ان شاء الله حتى نكمل هاد لا فيديو. صافي ها من بعد ما كملت دابا هذيك الثومه كلها عصرتها وخرجت غير داك اللب ديالها. هذاك الزعتر حيدناه صافي، ما عندنا ما نديرو به لان الفائده ديالو خلاص راها في المكونات. غادي نجيبو زيت الزيتون على هذا الشكل، وغادي نكبو الزيت. هانتوما في هذا القياس الا درتو كيلو ديال الزيت وكيلو ديال ديال التين مع
واحد نص كيلو ديال الثوم. الا درتو بالكميه الكثيره هكا تقدروا تضيفوا واحد لتر الا ربع اولا نصف لتر. الا ما عندكمش الزيت كديروا واحد نص لتر ديال الزيت، وهي من الافضل ديروا لتر الا ربع ديال الزيت. اللي بغات تطحن بهاد الميكسور غادي تطحن، واللي بغات تبقى غير بالفورشيط اللي عندها الخاطر دير غير بالفورشيط اولا مغرفه ديال العود وتبقى تدعقها مزيان حتى كتطحن. دابا انا غادي ندير لها الميكسور ونطحنها، ومازال غادي نزيد لها الزيت. غادي نعمر كاس كبير بحال هذا وغادي نضيفو، ومن بعد نديرها كناخذ القرعه اللي كنكون غسلتها بالماء سخون وعقمتها ونشفتها مزيان، نخليوها هكا كتنشف من الماء، كنمسحوها ما نخليوش فيها نقطه ديال الماء، ونعقموها ونطحنوا هاد المكونات. والزيت مازال نزيد كاس، ومن بعد ملي نديرو في القرعه الا بان ليا القرعه خصني ضروري ملي نديرها في القرعه تكون مغطيه بالزيت. ها نتوما معايا ان شاء الله حتى نكمل هاد المكونات، هاد الدواء اولا هاد الكونفيتير ولا مربى ولا كل واحد كيفاش كيسميه، باش نعالجوا هاد الامراض ديال هاد الوقت. هانتوما دابا هو بدا كيتطحن، مازال نزيد له الزيت، زيد واحد الكاس اخر. غادي نبقى على هذا الشكل حتى ينسجموا المكونات كاملين. ودابا تناخذ هاد القرعه اللي كتكون ديال الزاج، كنعمرها مزيان هكا هاد الخليط بهذا الشكل. عمر نهز الزيت، من الافضل هي تكون مغطيه بالزيت، وكديروها كتسدوها وكتكون هاد القرعه اولا هاد القنينه اللي كتكون محكمه الاغلاق على هاد الشكل. نتوما ضروري نغطيها بالزيت مزيان باش ما ديرليش ديك الضبابه على وجهها، والزيت كتكون ما طايباش خضره. ولا كليتو داك الزيت تهزات مع سميتو مع ديك الشريحه وداك الشيء، غتعاودوا تزيدوا لها واحد شويه الزيت من الفوق وتعطيوها لوليداتكم 3 المرات اولا 4 المرات في اليوم. اي وقت تعطيوها لهم قبل الماكله من مور الماكله ماشي مشكل، 3 4 المرات في اليوم. الوليدات الصغار تعطيهم معلقه صغيره، والكبار ياخذوا معلقه هكا بحال هكا كبيره ديال اللي كنشربوا بها الشوربه اولا الحريره. هاد الكبيره راه ما غادي يضر ما حتى شي حاجه، كلشي فيه صحي وطبيعي، وكنتمنى تجربوه. واللي جرباتو واللي كان عندها شي واحد في العائله مريض وجرباتو الله يجازيكم بخير، ردوا عليا وقولوا لي اشنو كيفاش جا، واش جا معاه. راه هو ما كيضرش وزوين وصحي، وكما قلت لكم راه جربته انا عاد خدمته معكم. نتمنى باش الفيديو ديالي ما نكونش طولت عليكم بزاف وما نكونش ثقيله على قلوبكم، وشكرا لكم بزاف. وما تنساوناش من اللايكات، الله يجازيكم بخير. بارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاصدقاء والاحباب ديالكم باش الفائده تعم على الجميع. والسلام عليكم.